للتوضيح، لان دابا كاين بزاف ديال المؤثرين بغاو يركبوا على الموجه. تلاقيت بخويا من با جا عندي في فاس، انا في فاس، حاولت نتواصل مع الاب ديالي. للاسف هو مازال على التواصل مع الطليق ديالي. هو باقي صغير، ما غنديهاش عليه، ولكن انا فاش كنت في الحبس راه ما لقيتش les garder عليا. والهضره اللي قلت فاطمة زهره شوف تيفي ماشي على اساس انني كنصيفط 45 الف درهم في الشهر للاب ديالي، لا، صيفطتها ليه باش نحل عليه واحد المشكل ديال الشك، لانه حتى هو كان فيه الحبس، وعاونت والديا باش درت تيك توك. وهاد الهضرة كاينه موثقه، وعاونت راسي انا، لان انا براسي كان عندي شيكات وغرقت ديون وباقي غارقة ديون وباقي كنخلص الديون. ودابا كندير les collaborations باش نحاول نعيش، نوقف على رجليا، باش نقدر نخلص الكرا ديالي، باش نقدر نستمر في الحياه، يكون عندي مدخول ويكون عندي des collaborateurs اللي غيتعاونوا معايا واللي غنتخلص من عندهم. فلهذا الله يجازيكم بخير، هاد الاخبار بغيتها تحبس. انا اي حاجة كتتعلق بحياتي الماضية راني قطعتها، والناس اللي كانت عندي معاهم علاقة قبل دخولي الى السجن راني قطعتها، والناس اللي من العائلة ديالي اللي soi-disant كيتواصلوا مع الطليق ديالي ولا باقيين عندهم النوايا كيتواصلوا معاهم، قطعت كلشي. العائلة ديالي ما عندهاش الاخبار ديالي، لا فين انا لا فين كاينه. كتشوف les stories بحالكم بحالهم، لان انا عييت من هاد المشاكل ديال التخلاط وديال هذا قال وهذا قال وهذا قال. ارجوكم قيلوا عليكم عائلتي، وقيلوا عليكم ولادي، وقيلوا عليكم الطليق ديالي. الطليق ديالي ما بقاش باغاني نجبدو في les réseaux sociaux، و c'est ce que je fais. راني مسحت المحتوى البارح كامله، هادي 3 ايام وانا خدامه وكنبقى حتى الفجر كنمسح. مسحت الفيسبوك، مسحت تيك توك. تيك توك راه d'ailleurs طاح ليا le compte، كان عندي فيه 1.5 مليون، مشى النص ديالو طاح، لانني درت الطريقة الغلط باش نمسح les stories، ومسحت اليوتيوب حتى هو. Donc s'il vous plaît، aidez-moi à me reconstruire. كطلبوا مني باش انني نطوي الصفحه، انا راني طويت الصفحه. وارجوكم عائلتي ما تواصلوش مع الطليق ديالي، هو ما بغاش يتواصل معايا وما بغاش يردني، وذهب ولن يعود، حتى شي واحد ما يبقى يدخل. وانا عرفتو ما غاديش يردني وتسالينا هنايا، صافي. خليه مربي الوليدات، مهلي فيهم، الله يجازيه بخير، الله يعطيه صحيحته، الله يطول ليه في عمره. شكرا لكم جزيلا. والطوموبيل راها ديالو، اذا انا ما كنتش باغية ان شي واحد يهزها لي ويجيبها لي الفاس فاش انا في الحبس. ما عطيتش الاذن ديالي لا لبا لا لخويا لا حتى شي واحد من عائلتي انه يتصرف لي في الممتلكات ديالي وانا مسجونه. وعييت ما نقول لهم ما تقيسوش ليا طوموبيلتي، ما تقيسوش ليا. فاش خرجت لقيت الشيكات ديالي، les cachets ديال ال société ديالي وداكشي، لقيتهم متحولين من بلاصتهم، ولقيت شي حوايج ديالي ماشي بلاصتهم. ال chargeur هو الاخر ما لقيتوش. اذا انا بغيت نتهم حتى شي واحد، لانه ما كانوش بوحديتهم، طوموبيل بقات ميد اليد، والدار حتى يدخلوا ليها الناس برانيين، ماشي الام وماشي الاب ديالي. لهذا ما بغيت نتهم حد في هادشي اللي وقع. المهم انا حسيت بالخذلان وحسيت براسي بانه ما garda عليا حتى شي واحد، ولهذا باش انا طلبت ان الوالدين ديالي ما يبقاوش يجيو عندي للزياره، لانهم ما حلوش لي المشاكل، غير ما زادوا عقدوهم ليا. وانا اللي طلبتهم انهم ما يجيوش عندي للزياره، c'est pour ça ما بقاش كيجيو عندي في ال mois 2. والام ديالي la même chose، لانني ما غنقدرش نسمع العتاب وما غنقدرش نسمع اللوم وما غنقدرش نسمع علاش ولدت اربعة الاولاد وما غنقدرش نسمع علاش دخلت الحبس وما غنقدرش نسمع بزاف ديال الاشياء. لان الانسان فاش كيكون مسجون كتكون النفسية ديالو ربي اللي عالم بها، خصني يطلع عليه ال moral ماشي اللي يزيد يهبطها عليه. وفاش انني سقت الخبار بان طوموبيلتي مشات لفاس مرت عليها، ماشي حيت هي طوموبيل واعره، لا، لان فيها شيكاتي، فيها اوراقيه، فيها داكشي، المسائل ديال المهمة ديالي خبيتهم فيها. فاش خرجت للاسف وقع المشكل وما بغيتش نهضر عليه. وفاطمة زهره شوف كذا الله يجازيها بخير سولاتني، قلت الله يخليك خلي داكشي كيعرفوا عائلتي، ما تبقاوش تواصلوا معهم من اجل باش انكم تاخذوا الاخبار ديال سكينة الاشبال. اخباري ما غنبقاش نعطيها حتى لعائلتي، وان شاء الله دابا ربي يسهل عليا، دابا نلقى الكرا، نلقى اللي يكري ليا اصلا واللي يضمنني في الكرا، حيت هذا المشكل انا خصني un garant. انا كنتسمى ما خداماش، والمشاكل اللي عندي راه باقي خاصني نخلص الطليق 10 المليون. هاد الناس كون بغاو يدخلوا باش يحيد عليا الغرامة ما نخلصهاش. انا دابا ضربت عليها الحبس، يعني يدخلوا dans ce sens، ماشي باش يدخلوا لا ولادها ويركبوا الموجه. انا ما كنطالبش بولادي، انني انا دابا براسي باقا مدمرة نفسيا، باقي ما وقفتش على رجليا، باقي ما لقيتش فين نسكن، ما غنجيبهمش عندي وانا ما عنديش المكان هذا الموضوع. Donc خصني حتى نكون انا واقفة على رجلي مزيان وتكون عندي طوموبيل تحت يديا ويكون عندي فلوس باش نكون بهم، هذيك الساعات نقدر نطالب بولادي. Mais دابا ارجوكم طويو علينا الصفحة ديال الماضي. قلبت la page، بعدو مني. خويا من با ما عنده حتى شي صلاحية انه يهضر مع الطليق ديالي. دابا ما عرفش المشاكل ديالي اللي تخبطت فيها، 12 دعوه قضائيه، راه عام ونص وانا بوحديتي. جا عندي با فعلا وقف معايا في ال début، وفاش هو وقف عليا راه لقاني وانا بنتو، ما عمرني ما غاديش ندوزو. ولكن دابا راه ما عنديش الفلوس، خاصهم يعرفوها حتى عائلتي براسي راني خدامه على راسي، يعني ما عندي ما نصيفط ليهم، ما عندي من pour l'instant انا براسي خص اللي يعتقني. واللي بغى يتعاون معايا من هذا المنبر يعاونني، يعطيني الطريقة الصحيحة كيفاش نمشي، كيفاش ندير انا مع عكاشه، السجن ديال العين السبع، باش يردوا ليا المخططات ديالي، الكتب اللي كتبت في الحبس. حيت ما كتشوفوني ما كنساليش، كنبقى من prestataire ل prestataire، يعني من collab ل collab. خاصني ضروري ندير les collabs pour profiter de هاد la visibilité اللي عندي باش نقدر نلقى الخدمه، باش هي اللي غتضمن ليا انني تكون عندي.